السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. عطيت لكم القلوبه في هاد الفيديوهات ديال البنيتات الصغار. المهم هذا فيديو اخر ديال العبايات بنيتات، هاد المرة l'âge 7 سنين و3 سنين. غادي نبداو بالقياس ديال 7 سنين. غادي نطوي الثوب على 4 وغادي نبدا نفصل. بالنسبة للطول عندي مترو و3، بحال 103. غادي نعبر الدورة ديال ال col، عندي فيها 6 سنتيم، ننزل ب1.5. ونعبر الكتاف، عندي فيهم 36، مقسومة على جوج هي 18، زائد سنتيم هي 19. كنزل بجوج في ديك النزله ديال الكتاف، تنطيح بجوج وكنوصل بين هذيك النقطة والنقطة ديال ال col. كنزل ب 19 سنتيم وكنعبر القياس ديال الصدر، عندي 20 سنتيم والتركيز عندي 20. جاني شويه، المهم نحاول نزيد واحد شوي باش تكون عندي 20 سنتيم. نزلت ب10 سنتيم وعاود نزلت ب10 سنتيم. بالنسبة لهاد الدخيله ديال الكرش، يعني من الاحسن غير سنتيم باش تبان داك شوية ال évasé وصافي. وال bassin كنخلي نفس العبار نيت، كندير 20 ولا 21. الجلايل درت فيهم 34، رجلي لتحت، وكنطلع ديك طلع شوية باش ما يجينيش داكشي مراجل بواحد 2 سنتيم ولا سنتيم ونص. كندير الدورة ديال ال col، نزلت ب 8 سنتيم ودرت فتيحه فيها 3 سنتيم. غادي ندير الطبطين ديال الامام، كناخذ شي طريف ديال الثوب من هذوك لي شايطين، كنحط عليهم هذاك ال col، كنطراسيه صافي وكنقطع. هذا هو الطبطين ديال الامام ديال القدام. كناخذ شي طريف اخر من دوك الطريفات اللي كيشيطوا، كندير التبطين ديال الظهر، كنحط نيت نفس الطريقه، كنحط الظهر مطوي، كنحطو على داك الثوب وكنطراسي الدورة ديال ال col والكتاف. بالنسبة للتبطين تكون فيه ديك 5 سنتيم ولا. كنطوي الثوب. بالنسبة للكميمات غادي نطوي الثوب على 19 سنتيم، كنعبر الطول ديال الكم زائد واحد 4 سنتيم، بحال الكم عندي فيها 43 زائد 4 هي 47، وكندخل ب10 سنتيم، كندير هذاك الخط المائل كنقسمو على جوج وكنعاود هذوك النصوصه كنقسمهم، كندخل بسنتيم ونخرج بسنتيم. بالنسبة للكم من التحت درت فيها 16 سنتيم، غادي تكون فيها واحد الفريفيره. دابا غادي نبداو القياس ديال 3 سنوات. غناخذ الطول فيه 77 سنتيم، الجليل درت فيهم 27 سنتيم. غنبدا نفصل، غندير 5 سنتيم بالنسبة لل col، كنزل بسنتيم وكنوصل بين هذوك النقط. بالنسبة للكتاف عندي فيهم 30 سنتيم، مقسومة على جوج زائد سنتيم، وكنزل بسنتيم. بالنسبة للكتاف غير سنتيم، كنهبط ب 18 سنتيم وكندير الدورة ديال التركيز. اما الصدر عندي فيه 20 سنتيم. هاد العبار تيجي شوية وفيه حيت العبايات تيبغيو يكونوا شوية عراض. التركيز عندي فيه 20 سنتيم. من بعد صافي كندير هذيك بحال كندخل غير بسنتيم ديال الكرش وكنوصل بين هذيك النقطة والجليل، صافي هادشي اللي كاين. نعاود لكم القياس ديال، بلاتي حتى تنفصلوا الكم وغنعاود لكم القياس ديال 3 سنين. الكم عندي فيها 37 سنتيم زائد 4 سنتيم هي 41، 41. وبالنسبة للتحت ديال الكم درت فيها 15 سنتيم، غتكون فيها واحد الفريفيره غنجمعها بلاستيك، ما غاديش ندير فرفاره، غندير غير لاستيك، غيجي هو اصلا على شكل بحال شكل الفرفاره. دابا غادي نعاود لكم القياس ديال 3 سنوات. بالنسبة للكتاف فيهم 30 سنتيم، بالنسبة للكم عندي فيها 37 سنتيم، الصدر 20 سنتيم، الطول 77 سنتيم والتركيز 18 سنتيم. هذا هو القياس. كندير الدورة، تنزل بواحد 8 سنتيم وكندير الدورة ديال ال col، كندير لها التبطين ديالها، كتكون واحد الفتيحه ديك اللي في ال col فيها 3 سنتيم، كندير واحد 5 سنتيم تنبقى غادية بها باش نقطع هاد التبطين. الظهر حتى هو نفس الطريقة. صافي دابا يا حنا سالينا هاد الفصاله، غادي نبداو في الخياطة. اول حاجة كنبداو فيها دابا في الخياطة هي التبطين. غناخد القدام ديال البياسه، غادي نلصق له التبطين، غندير الوجه ديال الثوب ديال الوجه على الوجه، وكنبدا نخدم. كنخيط نلصقو كامل، كنزل مع ديك الفتحة اللي قلت لكم فيها 3 سنتيم. من بعد كندير واحد التقطيعات صغيورين باش نقلب هذاك التبطين وما يكونش عندي شي مشكل. هاد التقطيعات كيف ما قلت لكم راه كنديروهم باش الا قلبت الثوب اللي كتكون فيه شي دوره ولا ديك الدورة تتقلب كتجي مفينيه، ما كتجي لا مكمشه ما حتى شي حاجة، كيجي مسرح التبطين كيجي زوين. كنعاود نثبتو بواحد الخياطة، يعني اختياري، تمشي على العبار ديال الصباط ديال الماكينة، ولا ديري 1 سنتيم، ولا غير ميليم، تمشي غير مع الحرف ديال الثوب ديال ال col، يعني تشوفي انتي اللي غادي يجي مفيني. بالنسبة للخياطه راه كل مرة كتزيدي انتي كتولي تتبدعي، يعني كديري واحد المرة كتخيطي واحد البياسه كيبان لك مثلا راه ماشي ما جاتش يعني مقتنعة بها 100%، نهار البياسه الاخرى غادي تخدميها بطريقة احسن، وغادا غادا وكتطوري من راسك. صافي كنلصق التبطين ديال الظهر، كنحط الكتاف ديال الظهر هما الاولانيين، وكنحط فوق منهم الكتاف ديال الامام، وكنحط التبطين هو الفوقاني. حتى هو نفس الطريقة، كندير واحد التقطيعات صغيورين، ما نوصلش للخياطه غير صغيورين. صافي كنعاود نقلب التبطين ديال الظهر وكنثبت هذيك الخياطة، ونعاود نطوي التبطين 1 سنتيم. صافي ونخيطو على واحد كما قلت لكم كنطوي غير سنتيم. صافي تيجيوني الكميمات دوك الكتاف مفينين، كلشي مقاد، التبطين بهذه الطريقة تيجي زوين. صافي من بعد غناخذ الكمام كنطوي سنتيم على سنتيم. صافي من بعد غتلصق هذا الدونتيل. درت الدونتيل في الابيض، الابيض كيجي مع الازرق زوين. غادي ندير هاد الكميمات، غادي ندير لهم لاستيك. غادي ناخذ العبار ديال واحد 6 سنتيم تقريبا، غادي نكراني بالمقص باش يجوني في نفس يجوني الكميم قد. صافي غادي نبدا نلصق في لاستيك، غادي نجبد لاستيك. انا راه كنجر كنجبد، ولكن الثوب غادي نيشان، الثوب غادي مسرح، ولكن لاستيك راه انا كنجبد فيه بايدي. صافي كيجيو بحال شكل فريفيره. تلصق صافي من بعد لصقت الكمام. صافي ودابا بقى لي غير نمونطي. صافي كنبدا من الراس ديال من الكم من التحت ديالكم، وكنجي بالخياطه حتى لتحت، ونفس الطريقة كنديرها للجهة الاخرى. صافي من بعد مني كنمونطي البياسه كيبقى لي غير l'ourlet. خليت انا 6 سنتيم بالنسبة ل l'ourlet، بحال 3 سنتيم، بحال 3 في 3 كنطويها. صافي وكنبدا نخيط. من بعد l'ourlet غيبقى لي غير الشال، طويته حتى هو على واحد قل من نص سنتيم، يعني طويت درت طويه صغيرة في الشال، شفتوا درتي صغيرة واحد 2 مليم ولا 3 مليم. صافي وكنخيط تندور به كامل بنفس الطريقة. صافي من بعد ما ساليتو كامل بالخياطه غادي نلصق له الدونتيل، غادي ندور به كامل بالدونتيل، ماشي غير العرض ديالو ولا الطول، كندور به كامل بالدونتيل تيجي الشكل ديالو زوين. كنتمنى يعجبكم الموديل وتجربوه لبنيتاتكم، ولا اللي ما عندوش البنيتات لخواتاتو ولا. ولا ال clients، الا عندكم شي clients عندهم بنيتات صغيورين وبغاو يصايبوا عبايات، كنتمنى تجربوه. ساهل بالنسبة للمبتدئات، راه غيجيهم ساهل. وهذا الشكل النهائي هكذا جا للبنيتات، عجبهم بزاف، عجبهم العبايات. وإلا وصلتوا حتى لهنايا كنقول لكم شكرا.